وسع وسع اوجك بيتشيتشي، وسع وسع اوجك بيتشيتشي، وسع وسع. chargeur هذا ويديكونيكتي وحده. اسمع، انت ما تعاونيش تا دوكا ولا كيف ندير ال ménage وحدي؟ انا حندوش، انا عندي ماتش. عندك ماتش في salle des fêtes واقيل ياك؟ دوش وتروح تلعب ماتش. انا هكا علموني جدودي ديدي. تماك حاب تقولي بلي انت دوكا كي تخرج تمسح رجليك في ال tapis وتخرج ياك؟ بالعكس انت جاي. bien sûr، حنا نخمو، حنا ماشي كيما نتوما. oui صح، تخمم شواد هذا هو oui. اسمع، وشنو هادي يا شادي؟ انت تعاير فيا ولا وشنو؟ و déjà بكري الانسان كاع كان شادي واش، ومن بعد بديتو تقشروا مع الوقت. سما ما كان لا التحليل تقطر بالزين. شكون اللي قال هاد الهضرة باللي الانسان كان شادي؟ قالها داروين. داروين؟ داروين هذا كان شام تقاشر ومسكين، حنا بانو ادم مخدومين من طين. مالا نقص شوية الهضرة ونوض تغسل الماعين. يا ربي الخيوط partout. ها ها اي اي راسي الصرا واش كاين؟ راني نحس بواحد الطاقة ماشي normal على بالك. راك تشوف قديمك وين ولينا؟ تخلي ال chargeur مبرونشي هكا في الارض، هاي ضربتنا électricité. دوك انا وليت انا شادي وانت بنادم. toute façon مازالك شادي. هكذا باش تحس واش كنت نحس انايا. اوه شحال حالة بنادم. اسمع، الى هادي ميمي قولها ما كاشنا هنا، ما تفتحلهاش، قولها ما كاشنا هنا. دوك نحلها ونقولها كاع واش كاين في قلبك. يا ربي. واش تما ملي دخلت وانا نشم في ريحه الحراق. هذيك ريحه السماطه تخرج منك هي واحد القرعاجيه. كيفاش ما فهمتش؟ نعاود لي عاود لي. نقي ودنك تولي تسمعي، c'est pas notre problème، هي السامطه. راك تسمعي كيفاش يهضر معايا؟ ميمي ريحي دقيقة دوك نفهمك. هذا ماشي بلال، انا هو بلال وهو بيتشيتشي. مسخر بيا. ميمي ما تقطعيش، ريحي اونلاين، انا جعت. نروح نجيب حبه banane تاعي ونجي. يا ميمي سلكيني، انا هو بلال وبيتشيتشي هو. كنا نديرو في ال ménage حتى ضربتنا électricité، مخي تقلب مع مخو، فهمتي دوك؟ صنع بها من قبل وانا نشم في ريحه الحريق، درتو fusion. هي بدات يا ميمي، عاونيني ربي يحفظك. شوفي كيفاش تشوفي لي كاش طبيب ولا كاش راقي ولا. با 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 با. تعيطوا للطبيب، انا هنا يموت قاسي ما نخرج. تسمع صح واش كان يقول بلال ولا بيتيتي وبيتيتي ولا بلال، درتو صحيح fusion. الحمد لله يا ربي فهمتي ميمي. هادو فهمتي ميمي؟ ها؟ هادو فهمتي باللي حابك وضل يهضر لي عليك، خليني نهضر كلش اليوم وراه حاب يجي. ميمي ما تسمعيلوش، عيطي للطبيب اجري غاولي قبل ما يدير dégât. عيطي للطبيب، عيطي la police، عيطي les pompiers، عيطي لولاد حومه. انا يسموني ما نخرج، يسموني بنادم. ما شكيتش حنلقى طبيب يفهم ال cas تاعكم، بصح معليش نشوف l'application psychologue ولا psychologue. ايه psychologue بصح يحسب لنا غالي كيما داك النهار، ايه يحسب لنا 1200 بزاف. اخطيك ما تعيطيلوش، ها اخطيك. قول لي خويا واش راك تحس؟ واش راني نحس؟ واش بيا هذا؟ راني خير منك دكتور. بصح لو يغمز لي يا دكتور دوك انا نفهمك، ضربتنا électricité. يكتر خيرها électricité العزيزة. كيف يتخاطب النحل؟ دكتور ما ديرش عليه، ضربتنا électricité وصرنا تلاحم، تسمى البنادم ولا شادي والشادي ولا بنادم، فهمت دوك؟ مازال ما فهمتش دكتور، mais اسمح لي انت ثقيل، انت normalement تخدم influenceur. شو دوك انا نفهمك دكتور، كنا نشونجيو les idées مع بلال، ضربتنا électricité مخنا تشونجا، فهمت دوكا؟ يا دكتور تعيش سلكني من هاد الحصله، سلكني. C'est incroyable mais vrai، jamais شفت un cas كيما هذا. هاك شفتها، تسمع دوك انت تخلصنا، نديرو لك سومه شابه ما تكسرش راسك. هي شوف دكتور دوك نفهمك، وكانت ليا عندنا شي ايامات هكا تفهم beaucoup de choses، تزيد تعلم بزاف صوالح. par exemple انت نقدر نقلبك مع قط، ها ولا مع دجاجه، قط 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 قط. Dites-moi que c'est pas vrai واش راني نشوف. Une fusion avec un animal. C'est vraiment waouh. واش من واو يا دكتور، ربي يهديك، سلكني وخليني نروح يا دكتور، علاه؟ Bon، الحالة تاعكم ما عندهاش دواء وما عندي ما ندير لكم، الطب مازال ما لحقش لهذا المستوى. Bon، انا نروح، سمحوا لي. وين تروح؟ مازال الحال دكتور، ريح نديرو العشاء كيف كيف. اليوم درت فيها شطيطحه بوزلوف بالكرعين والوذنين، بنا ماشي normal، هابطين كابا، بصح لا مازالو يغمز لي علاه. ميمي ميمي جات برك، ما تخافش. Facteur بعث لكم une enveloppe. يا لطيف، هادي ما تكون غير كاش convocation تاع la police لحقتني، كاش affaire قديمة ديدي. ان شاء الله يا ربي. ميمي افتحيها شوفي واش فيها. ايه نضربوهم يشكو، ايه نضربوهم يشكو، شكيت بيا والله ما راجل انت على بالك، من بعد نقصروا عليها. ما بلال هادي تاع الخدمة، اكسبتاوك في ال concours. ايه وين بعتوني؟ بعتوك للصحراء. Trop bien، شحال نحب الصحراء انا. هاي مليحة، يروح يجري كاع. واش معناتها تما انا نروح نخدم في الصحراء؟ بيتيتشي هما يسحقوا الصحة تاع بلال. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. يا نزاري داير هكذا داير هكذا، على ما رحت خدمت بكري وهنيتنا، علاه علاه كي وليت بنادم هكا جيت كحس لي. مكتوب ربي، هذا وين الحق. دبر راسك، حبيت تريح بنادم ريح، انا عجبني الحال شادي. Bon انا على بالي واش لازم نديرو باش بلال يولي بلال وبيتيتشي يولي بيتيتشي. Faites-moi confiance. وش بيها هادي ديدي؟ طبيب ما فراهاش يا زعما حتريق ليها. شد شد شدو. Allez 1 2 3. اوه اوه oh là là، الحمد لله يا ربي، نحس روحي في بلال. وانت بيشيتشي؟